يا صباح الفل. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض تورتة الكوبرا. طبعا يعني هي تورتة غريبة شوية، بس هو ابني طلبها وأصر عليها، ويعني انتوا عارفين احنا عبد المأمور. فعشان اعمل تورتة الكوبرا طبعا كالعادة هعمل الكيك في الصاج بتاع الفرن عشان اقدر اقطع منه شكل التعبان زي ما انا عايزة. رسمت رسمة التعبان على الكيك وبدأت أقطعها. طبعا انا رسمت رسمة التعبان من غير اي صور لان هي ما فيهاش حاجة، هو زجزاج عادي جدا وبنقطعه. وبعدين انا محتاجة ارتفاع شوية في التعبان لان ده كده رفيع جدا، فهاخد بقية الكيك وهقطع منه اني اعمل طبقة تانية. وطبعا بين الطبقتين هيكون فيه جناش. طبعا الشكل العشوائي جدا اللي احنا شايفينه ده هنقدر في الاخر ان احنا نطلع منه شكل الكوبرا الجميل اللي شفناه في الاول. كل ده محتاج بس ان الواحد يركز في النحت وهو بينحت التورتة عشان تطلع مظبوطة. بعد كده هنبتدي ننحت وناخد وقتنا في النحت عشان يطلع مظبوط. طبعا اي تورتاية انا بعملها قبل ما اعملها بقعد ادور على صورها على الانترنت، صورها الحقيقية. يعني انا قعدت ادور على شكل الكوبرا عامل ازاي، وقعدت اركز في تفاصيلها عاملة ازاي بالظبط وشكلها ايه والوانها ايه، ويعني عشان اقدر اعمل تورتة تكون شبهها. فدايما برشح لأي حد هيعمل تورتاية أيا كان الشكل إن هو يجيب صورتها الحقيقية، يركز في تفاصيلها، يشوف ايه اللي ممكن يعمله عشان يوصل للشكل اللي هو عايزه. يعني أي تورتاية أنا بعملها بعمل فيها كده. بعد ما نحتنا هنبتدي نغطيها بالشوكولاتة أو بالجناش. وبرضو طول ما احنا بنغطيها بالشوكولاتة ممكن نكتشف ان في حاجة مش مظبوطة او حتة عايزة تتنحت زيادة او حتة عايزة تزيد زي ما شفنا قبل كده، فنقدر نزود او نشيل. طبعا الحتة اللي هيكون فيها الراس انا معلياها بحتة كيك زيادة لان دي هتبقى الرقبة، فلازم نعليها شوية عن بقية الجسم. الكوبرا انتوا عارفين بيبقى راسها واقفة لفوق كده شوية. وبعدين حسيتها محتاجة تبقى أتخن فحطيت وراها حتة كيك تانية، وأقدر أظبط في الجناش لحد ما يبقى شكلها مظبوط. طبعا سبتها شوية تنشف، ممكن ندخلها التلاجة شوية عشان الجناش يمسك، وده بيسهل عليا بعد كده لما اجي احط عجينة السكر. بعد كده هجيب عجينة السكر
وخدت منها قطعة عشان اعمل بيها راس التعبان. طبعا قبل الراس انا حطيت خشبة من بتاعة المطبخ اللي هي الاسياخ بتاعة الشيش طاووق او كده، حطيتها في رقبة التعبان عشان تمسك اللي انا هحط فوقيها عجينة السكر اللي فوقيها. وبعدين فردت عجينة السكر، وطبعا عشان تدخل في الحتت اللي هي المزنوقة بتاعة التعبان لازم نرخيها شوية عشان ما تتقطعش مننا، يعني نرفعها شوية ونحاول ندخلها في الحتت الضيقة اللي هي بين التنايات بتاعة التعبان، وبنشيل الزيادات. والحتة اللي كانت ناقصة ممكن نزودها، وزي ما اتفقنا الفروق دي احنا بنعالجها بعد كده ما بتبقاش باينة خالص. والحتت اللي في التنايات كمان لو فيها اماكن ما وصلهاش عجينة السكر، هي غويطة شوية، فبحط لها قطعة من عجينة السكر وبلزقها بعد كده في الاخر. هوريكم طريقة ظريفة قوي ان احنا نعالج بيها الفروق. وبعدين عايزة اعمل الجناب بتاعة الكوبرا، بيبقى ليه جنبين كده. طبعا راس الكوبرا دي بعد ما عملتها شكلها غير واقعي بالمرة، مفيش كوبرا غلبانة كده، الكوبرا بيبقى رقبتها طويلة فيها شموخ شوية، فقررت اشيل الراس اللي انا عاملاها دي اطول الرقبة بعجينة السكر. عملت عجينة سكر اسطوانية بنفس التخن بتاع الكيكة، والاسطوانة دي من فوق بططتها بايدي بحيث ان هي تبقى رقبة ووش التعبان، وتنتها لقدام شوية، فادتنا الشكل اللي انتوا شايفينه ده. ودلوقتي بعالج الفروق بتاعة العجينة. دي طريقة ظريفة قوي ان احنا بنجيب قطعة من عجينة السكر اللي احنا فردناها على التعبان، قطعة صغيرة منها، وبنحط عليها نقطتين مية ونعجنها مع بعض كويس، هتعمل معجون كده، فنقدر نداوي بيه كل الفروق اللي في العجينة، او لو في اي تشققات حصلت مننا غصب عنك بنقدر نكملها. بعد ما سبت تعبان ينشف شوية، جبت مكعب من مكعبات الليجو بتاعت الأولاد، وعملت على الجسم بتاع التعبان كله، ضغطت بالليجو كتير جنب بعض جنب بعض جنب بعض لحد ما ادانا الإحساس المضلع شوية بتاع جسم التعبان. وبعدين بدأت أنقط على جسم التعبان بلون أسود. طبعا صاحب التورتاية يعني لازم يحط التاتش بتاعه، يعني من حقه عيد ميلاده ومن حقه يتبسط. وبعدين بدأت أنقط بلون سيلفر، عملت لون سيلفر بيلمع وبدأت أنقط بيه على التورتاية. وبعدين بدأت أمزج الألوان مع بعض بالراحة عشان يدينا الإحساس اللي بيلمع، جسم التعبان بيبقى فيه لمعة شوية. طبعا بعد ما مزجت كله مع بعضه، أنا عملت للتعبان عينين، حتتين صغيرين من عجينة السكر السوداء، برمتهم أو عملتهم دايرة صغيرة وحطيتهم في مكانهم. وهعمل له كمان لسان لونه أحمر. تعابين كتير طبعا بتبقى عايشة في بيئة صحراوية، وده تخيلي ان ده تعبان عايش في بيئة صحراوية، فعشان كده قررت اخلي حواليه شوية رمل. والرمل ده انا عملته بمكسرات مطحونة، انا اشتريتها جاهزة ورشيتها حوالين التعبان، وحاولت ادخلها كده في التناية بتاعت جسم التعبان كأنه ماشي على الرمل، يكون شكلها واقعي شوية. وده الشكل النهائي للتورتاية. ايه رأيكم؟ اتمنى تكون عجبتكم. اكتبولي رأيكم في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان تجيلكم كل تورتاية جديدة.